عايزين يقضوا على الشعب الفلسطيني، لكن هيهات يقضوا علينا، هيهات. مفيش نزوح تاني ابدا، احنا هنموت في مكان وارواحنا فداء فلسطين. غزة تقتل وشعب يبات، سطروا التاريخ واكتبوا الرواية. قتل للمدنيين وقصف للمستشفيات، شكب واستنكار وبعض الإدانات. أوقفوا التحليلات، كفاكم تفسيرات. لا تطلوا علينا ثانية من الاستديوهات، فالعرب والعالم نائمون في سبات، والطفل مات والشاب مات والشيخ مات والمسعف والطبيب والجريح مات، والضمير العربي صار في عداد الأموات. أما الغربي فيعد العدة ليزيد الانتهاك، خرق للإنسانية والمواثيق، نسف للمعاهدة. وحكام العرب يتفرجون من وراء الشاشة، لا يحركون ساكنا ويشاهدون في سكات. أشهدت عليكم رب الأرض مالك السماوات، لا ضمير لديكم حتى الممات. سطروا التاريخ واكتبوا الروايات، كان هناك عرب، كان هناك عرب وكان يا مكان، وأشلاء العروبة في كل مكان. قبل أن أذهب اعلموا أن مقصلة التاريخ لن ترحم، اعلموا أن مقصلة التاريخ لن ترحم كل من تآمر وكل من لفلسطين سامي.